السلام عليكم ورحمة الله. معكم دائما خباز عبد الفتاح. اليوم ان شاء الله غنبداو في الدرس رقم 7 وغنكملو على لي رولي تيرميك. دونك اليوم جبت معايا جوج ديال لي موديل ديال لي رولي تيرميك اللي هما هادو. دونك هذا سي ان رولي تيرميك، ها لو سيركوي دو بويسونس ديالو كيدخل من هنا، هادو كيركبوا ديريكتومون في الكونتاكتور. ها السيركوي دو بويسونس كي ها لونطري ها لا سورتي 2 4 6. هنا كاينه 1 2 3 4 5 6. هنا لو سيركوي دو كوموند هو هذا، هاد 97 98 الى هذا راه ان او. فوالا 97 98 ان او سيتادير نورمالمون اوفير هو هذا، وهذا ان سي 95 96 ان سي. هاد سي سيتادير كلوز يعني نورمالمون فيرمي. دونك هادي سي لو بوطون دو ريارمومون. دونك فيه واحد لوبسيون واش ريارمومون اوتوماتيك ولا ريارمومون مانييل. سيتادير supposons qu'il y a un défaut thermique. Donc, si tu veux que le relais thermique se réarme automatiquement يعني بلا ما تجي انت تورك على هاد لو بوطون، كتدخل هادي، كتدخل تجيب ان طورنوفيس كتدخل وكتدورها كتبقى لاصقه داخله بحال هكا. يعني اين فوا يكون شي ديفو تيرميك كيدوز ان سيرتان طون كيبردو لي بيلان كيتريارما لو رولي تيرميك بوحدو. سينون الا خليتيها بحال هكا خارجه يعني مانييل، الا كان شي ديفو خصك تجي انت وتعرف الديفو فين كاين وتريارمي عاد كيخدم. دونك كاين واحد لو بوطون تيست، ها هي حمراء كتورك عليها بشي حاجه رقيقه طورنوفيس رقيق ولا شنو باش تعرف واش هو خدام اولا ما خدامش. دونك كاين ان اوتر موديل اللي هو هذا. دونك نفس الشيء هنا سيركوي دو بويسونس، هاهي لونطري ها لا سورتي نفس الترقيم. هنا بوطون دو ريارمومون، هنا 95 96 الي نورمالمون فيرمي ان سي، وهذا ان او 97 98. دونك هنا لو ريغلاج ديالو. دونك هذا الى دو 5.5 اد او 8. دونك هنا ها السامبول ديال الريغلاج مديور في 5.5. دونك هنا اي دو ريغلاج، هنا اي دو ريغلاج مديوره هنا في 5.5. يعني لاباري بروتيجي بار سو رولي تيرميك ملي غيوصل لو كورون 5.5 وكيبقى واحد لو طون بيان ديتيرميني كيقطع. دونك هذا حتى هو فيه اوتوماتيكو مانييل. ها هي في كيما هاد اش كنهرسو هاد اش، هادي كتحيد، هادي كتحيد وكتطلعو الفوق ولا تهبطو لتحت. يعني الا كان طالع الفوق راه اوتوماتيك، كانت هابطه لتحت راه مانييل. دونك هادي راه ساهله كيتورك عليها تتحيد. دونك هذا كذلك هو تيست. كاين واحد الفليش هنا كدوز في هاد لو سونس باش تعرفوا النيت واش خدام ولا ما خدامش. دونك هادشي اللي عطا الله في لي رولي تيرميك. دونك هذا نسينا ما قلناش بان الريغلاج ديال هذا الى دو 12 ا 18 12 ا 18. دونك سيبوزون عندنا نشوفو ليتيليزاسيون، ان اكزومبل ليتيليزاسيون ديال لو رولي تيرميك. دونك نديرو ان سيركوي دو بويسونس. فوالا سيركوي دو بويسونس كنبداو بالديجونكتور هو الاول، بوي لو كونتاكتور، بوي لو رولي تيرميك. وكنمشيو لا ماشين ا بروتيجي اللي هي ان موتور الكتريك. جو سيبوز بان هذا الموتور الكتريك سي ان كومبريسور ديال الكليماتيزور. دونك ديجونكتور غنسميو مثلا هذا دي. رولي تيرميك غالبا نومونكلاتير كنديرو كا ام، وهذا الرولي تيرميك كنديرو مثلا اف. هنا سي لو موتور الكتريك.
دونك هذا سي لو سيركوي دو بويسونس. دونك السيركوي دو كوموند، السيركوي دو كوموند كنبداو بالبوطون مارش. فوالا عندنا بوطون مارش اللي هي بوطون بوسوار، كاين بوطون اري، بوطون اري، كاين الكونتاكت دو سيكوريتي ديال الرولي تيرميك هو هذا 95 96 95 96. هاد السامبول ديال الرولي تيرميك. من بعد سيبوزون عندنا ان كليماتيزور فيه دي بريسوستا، يعني كما كتعرفوا بالنسبه لي فريغوريست chaque compresseur frigorifique est protégé par des pressostats basse pression et haute pression. Donc on suppose عندنا هنا pressostat basse pression نديرو لها بحال هكا، هادي haute pression، وعندنا pressostat basse pression. كاينين دوطر اباري دو سيكوريتي دوطر كيكونوا هنا، دونك ما غنذكرهمش، وغنمشيو لابوبين، ومن هنا غنمشيو النوتر. دونك هنا لو فاز وهنا النوتر. فوالا هادي سي سيركوي دو بويسونس، وهذا سي لو سيركوي دو كوموند. دونك سيبوزون كاين ان سيرشارج في السيركوي الكتريك، سيتادير ان مونك فاز ولا المهم ان سيرشارج. دونك غيتحل هاد لو كونتاكت هذا غيتحل، لا بوبين فا سو ديزيكسيتي، هاد لي كونتاكت دو بويسونس غيتحلو، دونك لا ماشين غتوقف. دونك انا علاش درت هاد الشيما خصيصا بور لي فريغوريست. كاينين بعض لي فريغوريست الله يهديهم دائما كان كيجيو لهاد لي بريسوستا هادو، هاد لي بريسوستا كيشانتيوهم. دونك في لا بليبار ديال لي انستالاسيون فريغوريفيك، لي انستالاسيون الكتريك ديال انستالاسيون فريغوريفيك ديال الفروا ديال شومبر فرواد وديال الكليماتيزور، لا بليبار تلقاو بعض لي تكنيسيان كيجيو كيشانتيو هاد لي بريسوستا. دونك سيبوزون بان هاد لو بريسوستا هادي الى شانتي، الكومبريسور خدام، كومبريسور خدام يعني لا بريسيون طلعات في السيركوي. كاينين دي كوز باش كتطلع لا بريسيون، طلعات لا بريسيون مثلا بور لو ار 22 وصلت لا بريسيون حتى ل 27 بار، 27 بار. دونك في هاد الحاله ما كاينش اللي غادي يقطع على الكومبريسور، غادي غيوقع شي انفجار. دونك ملي كتوصل كل ما لا بريسيون augmente, il entraîne une augmentation du courant électrique, la consommation électrique. Donc la pression طلعت، les pressostats مشانتين ما قطعوش، donc le courant اللي غيطلع il va entraîner l'intervention ديال الرولي تيرميك. دونك هذا هو اللي غيتحل، الرولي تيرميك غيتدخل. دونك هادو ما خداميش لأنهم مشانتين، دونك في هاد الحالة غيتدخل الرولي تيرميك. Donc c'est pour cela il faut toujours utiliser un relais thermique pour l'installation électrique. كما قلنا داك المره كاينين بعض العلماء كذلك تيجيو تيشانتيو حتى هذا، كيديروا انشانت توتال على السيكوريتي، يعني توت لا سيكوريتي ايتيليميني. دونك في هاد الحاله لا بريسيون طلعت، لو كورون طلع، لا بريسيون بريسوستا ما خداماش، الرولي تيرميك ما خدامش. دونك شكون اللي غيدخل لو رولي، غتوقع انديجونكسيون، حيت هذا سيت ان ديجونكتور مانيتو تيرميك ديفيرونسيال. نسيت ما درتش السامبول ديال مانيتو تيرميك. دونك هذا سيت ان ديجونكتور مانيتو تيرميك ديفيرونسيال هو اللي غيدخل، هو اللي غيقطع جينيرال. دونك هذه كنسميوها لا سيليكتيفيتي. دونك الا ما قطعش هذا كيقطع الاخر، دونك باش تكون عندنا ان بروتيكسيون كومبليت. دونك هنايا كيكون واحد المانتيا تا هو نسيت ما درتوش، هذا واحد المانتيا ديال KM. دونك من بعد غنرجعو لهاد لي شيما الكتريك بور لي ديفلوبي مزيان. دونك شنو باقي ما
شنو اللي باقي ما هضرناش عليه؟ دونك هادشي غالبا هادشي هو اللي تيكون في لي زانستالاسيون الكتريك. il faut toujours respecter les appareils de sécurité. البريسوستا تكون في بلاصتو، تكون بيان ريغلي لي بريسوستا، لو رولي تيرميك. كذلك كاين لي كونتاكت ديال رولي دوردر د فاز، رولي مونك فاز، رولي سير طونسيون، رولي شيب دو طونسيون، رولي مونك دو طونسيون. كاين بزاف ديال لي زاباري دو سيكوريتي اللي غنشوفهم ان شاء الله واحد بواحد. والى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.